بكم اخوات الصالحين. بغيت نتكلم على واحد القصة واقعية ديال واحد المسخوط، يعني ديال واحد المنافق. يعني كما كيعاودوا قال لك راه كان عنده واحد الدار ديال المسلمين، يعني الورثة عندهم بزاف الورثة عند المسلمين. وقال لك حتى واحد النهار جلس وقال له باه راه عندك اختك شريكه معاك في هاد الشيء، وقالت لك هو ما رضاش، بغى ينتقم منها باي اسلوب. وقالت لك هذيك اختها مسكينه راه سافرات في دار اوروبا، عندها الخدامة، عندها الدار كبيرة في اوروبا، يعني ما مخصش، ولكن خص ضروري وغادي تورث مع باه. وقالت لك هو ما بغاش، ما رضاش. وحتى واحد النهار ناض معاه باه قال له راه غادي اختك غادي تبقى هنا في هاد الدار وهذيك الدار اللي عندها في اوروبا بجوج، وانت يكون عندك النص، الا ما بغيتيش يعني شغلك هذاك غادي ديرهم غير نفسك وغادي تخرج، ما غادي تدي حتى شي حاجة.